ما هو اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به الله تعالى أجاب، وإذا سئل به أعطى؟ كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان جالساً مع أصحابه، وكان هناك رجل قائم يصلي، بعد أن ركع وسجد وتشهد دعا قائلاً: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: أتدرون بما دعا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لقد دعا الله باسمه العظيم الذي إذا دعي به أجاب، وإذا سئل